سألت نفسك ليه بديل الخشب وبديل الرخام سعره مش بيغلى وثابت لحد دلوقتي من ساعة تقريبا لما نزل؟ في الفيديو ده هعرفك كل التفاصيل وهعرفك ليه الدولار بيغلى وبديل الخشب وبديل الرخام مش بيغلى. اهلا بيكم وفيديو جديد. النهارده معاكم امير اسعد من قناه ديكور ورسم. طبعا الموضوع ده انا حبيت اتكلم فيه في السريع كده بحيث اللي انا لقيت اسئله عليه كتير، وفي فيديوهات انا عاملها من 7-8 اشهر ومن سنه بتتكلم على سعر اللوح ب 800 جنيه، فطبعا دلوقتي اللوح ب 750 جنيه، فالناس هتستغرب طبعا. فانا حبيت اوضح النقطه دي عشان حتى لو انت جيت تشتري تبقى فاهم انت بتشتري ايه. انت مش هتغير حاجه، كده كده اللي في السوق موجود، والمستورد هيستورد خامه اخف زي ما حضرتك هتشوف، والايام الجايه هتبقى اخف، وهي هتمشي لحد ما تخف خالص. الخامه هتبقى اخف من كده بكتير، بس انا حبيت اوضح لك عشان انت حتى تبقى فاهم اللي انت بتشتري ايه وبتجيب ايه، والاسعار مش بتزيد ليه في بديل الخشب. حتى لو الدولار وصل ايه الموضوع برضك هيلاقوا له حل، لان التاجر بيشغل دماغه علشان يعرف يكسب، والناس للاسف بتجري ورا اقل سعر. زي ما حضراتكم شايفين كده انا هحاول اوضح لك فرق الخامات. اللي على اليمين ده القديم ال 3 مللي، واللي على الشمال تقريبا قريب قوي من 2 مللي، فهو ده فرق الاسعار اللي بيفرق بين الخامه ديت والخامه ديت، وبيخليه يقل السمك زي ما حضرتك شايف كده. اقوى دوت ضعيف شويه، فعشان كده بيبقى فرق الاسعار مش بيزيد، لان الماتيريال اللي بيجي لك الماتيريال بيبقى طبعا اضعف من الاول وخامه اقل عشان تقدر البياع يبيعه بنفس السعر، فلازم يوفر في الخامه. ودوت انا بوضحه لك. هتقولي طب ما احنا نعمل ايه؟ طيب هنجيب منين؟ كل اللي في سوق واحد، بس الموضوع انت تبقى فاهمه بحيث لما تيجي انا اكون منزل فيديو قديم وتيجي تلاقي الاسعار هي يبقى الموضوع مش فيا انا مثلا، او انا قلت لك سعر. انا بقول لك وقت الفيديو لما بينزل بتاعي، وبقول لك اسعار دي بتبقى وقت الفيديو. اي اختلافات بتحصل تاني او خامات او الكلام ده كله او تغيير في الخامات والسعر حتى نزل، الموضوع ده طبعا مش بتاعي. بالنسبه لبديل الخشب طبعا ام دي اف، اللي هو بديل خشب ام دي اف، طبعا انا ما انصحش بيه، وانا من بدايه فيديوهاتي وانا مش بنصح بالام دي اف، لان ده كرتون مضغوط، وانت بتشتري تفتكر ان ده افضل واقوى. لو جه عليه شويه ميه هيبدا يطلع زي الورق، لان ده ورق مضغوط. نيجي بقى لبديل الخشب واللي اسعاره بردك ثابته زي ما هي. بديل خشب ال 17 سم تقريبا ب 320 جنيه، دي الرنجات اللي الناس كلها تقريبا شغاله بيها. وطبعا من 7-8 اشهر او نفس القصه بتاعت بديل الرخام، وهو اسعاره ثابته. ليه بقى؟ لان يعني دي الخامه القديمه، يعني كانت عندي قطعه وانا قطعت منها حته عشان اوريها لحضراتكم. دي الجديده، في فرق. لو انت ركزت هتلاقي في فرق في السمك بتاع او الماتيريال بتاع الخامه. طبعا دي بتبقى اتقل شويه، فهو المستورد بيبدا يخف عشان تجيله بسعر كويس ويفضل ثابت على السعر ده. فانت طبعا لو انت مثلا لقيت بديل الخشب اسعاره مش بتزيد، هيبقى نفس موضوع بديل الرخام. فانا حبيت اوضح لك في الفيديو دوت الاسعار مش بتزيد ليه. لو انت اشتريتها من سنه بتلاقيها زي ما هي، لو انت اشتريتها من كام شهر بتلاقيها زي ما هي. اللي انت ركبته من سنه مش زي اللي دلوقتي ومش زي الايام اللي جايه، لان كل فتره انا بلاحظ الخامه وانا بركب بتبقى اضعف بكتير. فلو انت بقى عايز تركب الحق ركب، لان الخامات بتبدا تخف جامد. طبعا نزلوا ال 20 سم، ال 20 سم دوت بردك كويس جدا. هو خامته اخف شويه من ال 17، افضل نوع ال 17، بس بعد التركيب انت مش بيأثر عليك في حاجه، والموضوع بيبقى كويس جدا وقوي جدا، فما تقلقش منه. وده تقريبا بتلاقيه قريب من سعر ال 17 سم، يعني ده ممكن ال 20 سم تلاقيه في حدود 350 360 مثلا في الرينج ده، فهو قريب من ال 17. بس ال 17 الماتيريال بتاعته اقوى شويه. هنا المربع اكبر من المربع الثاني، لان ال 17 بيبقى 2 سم ونص في العرض بتاعه كده، لكن ال 20 سم بيبقى سنتي ونص. فطبعا اقوى خامه في السوق اللي هي ال 17. بعد كده ال 20 ده بيبقى كويس برضك بعد التركيب، مفيش اي مشكله. بس انت لو عايز حاجه بارزه اكتر واقوى هيبقى ال 17 سم. طبعا انا حبيت اوضح النقطه دي لان ناس كتير سالتني فيها،
وبتسأل على اسعار، وفعلا دي يعني حاجة غريبة اللي انت الاسعار من سنة او من 8 اشهر او في الرنجات دي ثابتة نفس الاسعار. فانا حبيت اوضح لك اللي الخامة بدأت تخف، عشان كده سعرها فضل زي ما هو. طبعا لو انت بتركب الحاجات دي ما تجيبش غير سيليكون عظم تركي، حتى لو بياع قال لك الصيني احسن المصري انا بقول لك ما تجيبش غير سيليكون عظم تركي. ده بيبقى انضف حاجه ممكن تركب بيها بديل خشب وبديل رخام. رب تكونوا استفدتوا من الفيديو، وما تنساش تعمل لايك. لو انت مش مشترك معانا في القناه اشترك وفعل الجرس، احنا بننزل فيديوهات باستمرار. اشوفكم على خير الفيديو القادم ان شاء الله.